مرحبا، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا تمام. اليوم الفيديو حيكون بعد حفلة تخرجي، عندي فتح الهدايا، اجاني هدايا وانا حابب افتحها قدامكم، وان شاء الله تحبوا الفيديو. لا تنسوا تعملوا like، share و subscribe. خلينا نبلش. مثل ما شايفين نحن حاطين هون الهدايا، حنفتحها انا ومريم معكم. مريم كمان حابة تشارك معي بهذا الفيديو، تمام؟ بالغرفة المتواضعة. خلينا نبلش بأول هدية. بس حاطهم تحت الكاميرا، ثبت الكاميرا صار لي ساعة. ما بدي لا اقرب ولا بعد الكاميرا. بس هذا هاي ال present بدنا نفتحها last. No. Yeah. I will choose, not you. We're gonna open انا it بختار last. مش انتي. Last. تمام. اول شيء اجاني سماعات. Do you like it? Yes. It's white. I thought it was purple. Yeah, I had purple. هاي اول هدية، تمام؟ Purple. خلينا نحطها على جنب. نفتح ثاني هدية. انا المشكلة حطيتهم مشان ما ياخذ مكان بغرفتي، حطيتهم كلهم مع بعض بس ما بعرف لمين. هذا قنينة عطر. 2,000 years later. خلينا نفتح هذا الكيس. كمان عطر. خلاص انت تفتحي. بس عطرة. عطر، it's عطر. It's perfume, yeah. Really? Yeah. Does it smell good? Yeah. Yeah, it smells so good. كمان شخص ثاني جاب لي كمان عطر. كمان نشوفه. هن بيعرفوا انت بتحب العطر. So صح. جابوا لك العطر. والله عن جد انا بحب كثير العطورات، انا اجاني كثير ظروفة، يعني ظروفة فيها. Okay. ظروفي money. حفتح هاي. Money. Oh, it's shoes. I knew it because you said black. You said black because you think it's black, but Nike I know, shoes. I Then I know. Nike shoes. I know. I know he likes white shoes. He always Yeah. wear his white shoes. بس خلينا نشوف هذا شوكليت. This is his name on it. شكرا على الشوكليت. في معها نفس مع الشوكليت في ظرف. نفتح الظرف. Eh, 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 eh. Let me help you. Congrats من برا. This out. من جوا. Okay, let's open this. اول What? 100. What is this? Let's شكرا see. على Well, I'm صاحب gonna open it صاحب for you and الهدية. look. الله يرزقك، شكرا. Here is it. اول 100. Put together in this bag. Okay, put this bag. بدي من نفس ال bag. Okay. I'm gonna حط لي 25 دولار. Oh. 25 دولار. شكرا، thank you. مريم اعطيني وحده ثانيه. وانا حطيت كل الظروفها بهذا الكيس، كلهم حطيتهم هون. افتحها. كمان 100. شكرا. 20 دولار. Okay. Thank you. اعطيني وحده كمان 20 دولار. شكرا، thank you. Okay. تمام. 50 دولار، 20 20 10. شكرا، الله يرزقكم. شكرا، الله يرزقكم. 50 دولار. Little guy stop was 50 دولار. شكرا. Michelle? كمان 50 دولار. Oh, Michelle. الله يزيد ويبارك، واحد. الله يزيد في ويبارك. واحد. حاطط 45 دولار، 45 دولار. Thank you so much. Oh my gosh, you're gonna be so happy. Just look at it. Okay. Just open it. اوه، انا حبيت ال card، ليكو كيف. Ooh. Okay. فيها card، فينا نشتري فيها من TJ Maxx او Home Goods، فينا نشتري فيها مثلا ثياب وهيك، فيها 50 دولار. شكرا، شكرا كثير، الله يرزقكم. هذا. Oh, I think شكراً that's صاحب iPhone. الهدية. Is that iPhone? I think so. Oh. It's iPhone watch. iPhone watch. Oh بس ما my فتحتها، gosh. افتحها قدامكم والله. السوارة حوالين الساعة لونها black، خلينا نشوفها. شوفوا. لحق. بعدني انتوا شوفوا. بعدني عم بفتح. تمام، هذا القشاط تبعها. اول شيء راح امسكها لمريم. انت بالفيديو بس تمسكي الاغراض، بس يجي دورك تتخرجي وقت انا بقعد هون وانت بتقعدي هون، تمام؟ Okay. Wait. تمام، هاي نحطها على الجنب. في هاي رح افتحها كمان. هذا حركبها على هذا. اوه، هلا اشتغل، مشتغل. وال charger تبعها هون جوا. شكرا، شكرا كثير، الله يرزقك صاحب الهدية. هلا عنا اخر هدية. ما بعرف شو هو بس. Okay، اخر هدية بصراحة انا فاتحها، هو اكيد يعني بدنا نفتحها يعني قبل ما اتخرج بشهر. بابا جاب لي سيارة. سيارة. بابا جاب لي سيارة من قبل ما اتخرج بشهر، والحمد لله. الله يرزق لبابا ولماما، الله يخلي لي اياهم. انا راح افرجيكم سيارتي بكره الصبح، يعني هالفيديو راح اخليها لبكره كمان مقطع صغير لفرجيكم سيارتي كيف هو وكيف شكله وكيف لونه. بكره راح افرجيكم ان شاء الله، لانه هلا الدنيا ليل وما حيكون تصوير حلو برا. مين عم يتفرج هالفيديو؟ Please, please، كلكم تفرجوا هالفيديو مشان تعملوا لي like، share، و subscribe. شكرا لكم كثير، مع السلامه.